تسريب مقاطع لحفل فاضح في الرياض، فتيات بملابس مثيرة وتدخل عاجل من أجهزة الأمن. عاصفة رملية مرعبة تضرب السعودية والكويت وتحذيرات شديدة للمواطنين. قرار جديد وعاجل في السعودية بشأن تأشيرات الوافدين. خبر سار للوافدين المقيمين في الكويت. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار الخليجية لهذا اليوم. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وضغط إعجاب للفيديو لتحفيزنا. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. تداول ناشطون عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيديو يوثق حفلا فاضح في أحد مناطق العاصمة الرياض بالسعودية، ويظهر بالفيديو المتداول فتيات بملابس جريئة يرقصن أمام مجموعة من الشباب الذين كانوا يهتفون ويصفقون لهن. وفي مقطع آخر من نفس المكان يظهر أحد المغنين على مسرح بينما يقوم الحضور المختلط ما بين فتيات وشباب برقص وتفاعل في مشهد دخيل على المجتمع السعودي. وتساءل المغردون حول المنطقة التي شهدت هذا الحفل، وتبين أنها في حي اليرموك شرق الرياض والذي يعتبر أكبر أحيائها. وتبينت ردود الأفعال حول المقطع، فمنهم من حاول أن يؤكد أنه ليس في الرياض كما تم التحديد عبر خرائط جوجل، ومعظمهم هاجم وانتقد التغيرات التي تشهدها المملكة في عهد الملك سلمان بن عبد العزيز. وكتب آخر ساخرا: ماتوا لي يستغربون، امزح أم عاد بالرياض. واستنكرت أخرى الواقعة وكتبت: يا رب لا تؤاخذنا بما فعله السفهاء منا. وبتعليق حزين ممزوج بسخرية كتب مغرد: الأمة التي بكى شوقا لرؤيتها رسول الله. بينما حاول آخر نفي أن تكون الفتيات اللواتي ظهرن بالفيديو سعوديات، وكتب: مو سعوديات، يمنيات، ما نعرفهم، مجنسين. ووافقه آخر الرأي وقال: هذا في سكن الأجانب. وحاول آخر فعل نفس الشيء وكتب: مستحيل بالرياض، هذا عند جلبريك اللي منزل المقطع، وعند الجلبريك أقدر أنزل في دولة مقطع لي أو أي شيء وبالخريطة. وفجر حفل رقص لبعض مشاهير التواصل الاجتماعي موجة غضب واسعة في البلاد وسط مطالبات بمحاسبتهم وإيقاف ممارساتهم المنافية لأدب المجتمع. وظهر بالفيديو المتداول في حينها بعض مشاهير السوشيال ميديا يحتفلون في مكان خاص بمناسبة توثيق حساباتهم الشخصية، وقد أحضروا فرقة نسائية أجنبية بملابس جريئة واستعراضات أكثر جرأة. وأثارت اللقطات المتداولة غضبا واسعا بين السعوديين الذين رأوا أن تصرف المشاهير مخالف للعادات والتقاليد ومنافي للقيم السعودية، عدم مخالفتهم القيود المفروضة على التجمعات بسبب أزمة فيروس كورونا. وتحت وسم انفلات مشاهير بالسعودية، عبر المغردون عن غضبهم واستغرابهم لما كانت عليه السعودية سابقا قبل عهد الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد، متسائلين عن دور هيئة الذوق العام. وبحسب قناة الإخبارية السعودية، فإن السلطات تجري الآن تحقيقا موسع بشأن مقاطع حفل الرقص الفاضح في السعودية للوقوف على مصدرها وضبط كل من شارك فيها وروج لها. حذر خبراء الطقس اليوم من عاصفة رملية مخيفة تضرب المملكة العربية السعودية ودولة الكويت خلال الساعات القادمة. وقال أستاذ المناخ بجامعة القصيم في السعودية الدكتور عبد الله المسند في تغريدة عبر حسابه الرسمي تويتر: من المتوقع أن تشتد قوة الرياح البوارح الشمالية الحارة اليوم، وقد تثير بعض الغبار على نواحي متفرقة من الشرقية، وقد تتسع لتؤثر في شرق الوسطى. وأضاف الخبير السعودي أن رياح الصبا الشرقية الحارة والجافة قد تشتد أيضا لتثير الغبار على أجزاء من مناطق مكة المكرمة والمدينة المنورة وتبوك، وتؤدي إلى رفع درجة الحرارة. وفي السياق ذاته حذر خبير الأرصاد الجوية في الكويت محمد كرم من استمرار حالة عدم استقرار الطقس في البلاد نتيجة تأثرها بالمنخفض الهندي الموسمي الحراري، حيث تتعرض لرياح نشطة تتعدى سرعتها 70 كيلومتر في الساعة وغبار كثيف. وأوضح الخبير الكويتي لصحيفة الرأي المحلية أن الكويت ومنطقة الخليج تتأثر حاليا بتقدم المنخفض الهندي الموسمي الحراري من جهة الشرق مع وجود المرتفع الجوي من جهة الغرب في شبه الجزيرة العربية، ما يسبب تضاعف خطوط الضغط ويؤدي إلى هبوب الرياح الشمالية الغربية النشطة التي تصل سرعتها إلى أكثر من 70 كيلومتر في الساعة، وتنخفض معها الرؤية بسبب الغبار إلى مدون 500 متر في المناطق الداخلية
الداخلية وتنعدم في المناطق المكشوفة. وتوقع كرم أن تستمر حالة الطقس غير المستقرة حتى الأربعاء القادم، خصوصا وأن الكويت تمر حاليا بفترة موسم البوارح التي تنشط فيها الرياح الشمالية الغربية الجافة نتيجة تقدم المنخفض الهندي، والمتوقع أن تستمر لمدة 40 يوم. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي في السعودية مقطع فيديو لذئب على هيئة بشر قال ناشروه إنه ظهر في شمال المملكة. وظهر في المقطع المتداول ذئب مقتول ممدد على الأرض على هيئة جسم بشري برأس ذئب، وزعم ناشروه أنه قتل بعدما هاجم مواطنين في محافظة القريات شمال المملكة. ومن جانبها نفت هيئة مكافحة الإشاعات في السعودية هذه المزاعم، وقالت إن الفيديو المتداول هو مجسم وعمل فني للفنان والنحات جوزيف روبكوبسكي. وأشارت الهيئة عبر حسابها على موقع تويتر إلى أن كوباسكي نشر المجسم على حسابه على الإنستغرام في مارس الماضي، وكان المقطع أثار حالة من الفزع والرعب لدى سكان المناطق الشمالية عقب انتشار الفيديو على نطاق واسع على مواقع التواصل. أعلنت وزارة الخارجية السعودية اليوم قراراً جديد بشأن تأشيرات الوافدين الموجودين خارج المملكة. وقالت الوزارة في بيان لها إنها أطلقت خدمة إلكترونية تتيح لزوار من خارج المملكة تمديد صلاحية تأشيراتهم التي لم يتم الاستفادة منها، وانتهت خلال فترة تعليق القدوم من الدول ال20 التي سبق الإعلان عنها في فبراير الماضي ودون مقابل مالي. وأوضحت الوزارة أن هذه الخطوة تأتي في إطار جهود حكومة المملكة للتخفيف من آثار الإجراءات الاحترازية المتخذة للتعامل مع جائحة فيروس كورونا وفقا لوكالة الأنباء السعودية واس. وأضاف البيان: يمكن للزوار من خارج المملكة الاستفادة من الخدمة وإجراء التمديد اللازم لتأشيراتهم عبر الدخول منصة خدمة التأشيرات الإلكترونية للوزارة، مشيرة أن التمديد سيكون متاح حتى 31 من يوليو القادم. وكانت المديرية العامة للجوازات السعودية بدأت الثلاثاء الماضي تنفيذ توجيهات الملك سلمان بشأن تمديد صلاحية الإقامات للوافدين الموجودين خارج المملكة، وتمديد صلاحية تأشيرات الزيارة وتأشيرات الخروج والعودة، وذلك آليا من دون رسوم أو مقابل مالي. واستثنى القرار الدول ال20 التي تم تعليق القدوم منها نتيجة تفشي فيروس كورونا فيها، وقال سيتم تمديد الحظر. يذكر أن المملكة العربية السعودية أعلنت فتح المنافذ البرية والجوية أمام المسافرين بدءا من 17 من مايو الماضي. كشفت صحيفة القبس الكويتية السبت عن مقترح جديد من الحكومة لإلغاء قرار ترحيل الوافدين فوق 60 عام. وقالت الصحيفة الكويتية إن وزارة القوى العاملة أرسلت إلى وزير التجارة والصناعة عبد الله السلمان مقترحات بشأن منع تجديد أذونات العمل الخاصة بمن تجاوزوا 60 عام من حملة شهادة الثانوية العامة. وأضافت الصحيفة أن من بين المقترحات التي طرحتها الوزارة إعادة تقييم رسم التجديد على لا يتجاوز 1000 دينار أي ما يعادل 3326 دولار، أو إلغاء القرار برمته، وذلك بعد تصاعد السجال بين الحكومة والمنظمات المدنية بشأن القرار الصادر أواخر العام الماضي. وقالت مصادر للصحيفة إن التوجه الأقرب بات هو إلغاء القرار مع تزايد الضغط الشعبي وتحرك الحقوقيين والمجتمع المدني. وأثار القرار الذي من المتوقع أن يطال 88,500 مقيم انقساما داخل اللجنة الاستشارية العليا للهيئة العامة للقوى العاملة بشأن التعديلات والرسوم المطلوب إقرارها للسماح لهم بالتجديد. وقد أطلق كويتيون حملة تحت عنوان أنا ضد القرار على موقع التواصل الاجتماعي مؤخرا ضد قرار الحكومة ترحيل الوافدين الذين تجاوزوا 60 عام الذي اعتبروه ظلما لهذه الفئة التي قدمت الكثير للكويت ومن فيها طوال أكثر من 40 عام. وطلب ناشطون كويتيون الحقوقيين والقانونيين والسياسيين ونواب التحرك ومراجعة أو إلغاء القرار والذي تم تطبيقه منذ بداية العام الجاري. وكانت الحكومة الكويتية قررت في أغسطس آب الماضي حظر إصدار تصاريح عمل لمن بلغوا سن 60 عام فما فوق في القطاعين العام والخاص اعتبارا من الأول من يناير كانون الثاني 2021 ليشمل حملة شهادة الثانوية العامة فما دونها وما يعادلها.
وبحسب مصدر حكومي رفيع المستوى يأتي القرار ضمن سلسلة إجراءات تهدف إلى معالجة قضية التركيبة السكانية وخفض أعداد العمالة الوافدة وتنظيم سوق العمل. وأضاف المصدر أن هناك أكثر من 150 ألف وافد يعملون في القطاع الخاص تجاوزت أعمارهم 60 عام لن يتمكنوا من تجديد أذونات العمل. انتهت نشرة اليوم، شكرا على المشاهدة ونلقاكم في النشرة المقبلة.